أما إحنا ما يسر علينا الحال. هل إن هذه هي ديرتنا وهذه مساكننا وهذه هي طبيعتنا؟ هذه طبيعتنا من سيسنا. صرت أميل هالحياة هذه، وصرت لدرجة أني تقاعدت من عملي مبكر، يعني قبل يمكن 6 سنوات، رغبة في الحياة هذه. الحياة هذه يعني أسرار صراحة، لها رونق خاص ولها طبيعة خاصة، أخاذة رغم الظروف الصعبة، ظروف المناخ. جل لهم فيديو وهم يركضون قدام الإبل الساعة 12 الظهر، مسافة يمكن والله 20 كيلو. احنا كنا شادين من منطقة إلى هنا، فخذوها بالتعود، يعني ولدوا هنا وعاشوا حياة أبوهم، وأبوهم عاش حياة أبوه اللي قبله، وهكذا يعني.